تعال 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 تعال، تبي تعرف اسباب الشخير مع الحلول؟ رقم 1 زيادة الوزن، كل ما زاد وزنك زاد عندك الشخير. رقم 2 النوم على الظهر، اذا تنام وايد على ظهرك راح يزيد عندك الشخير. رقم 3 المرض، اذا فيك زكام، كحة، نشلة، سعال او غيرها من الامراض التنفسية. رقم 4 الجيوب الانفية. رقم 5 اذا تدخن سجاير. رقم 6 اذا تشرب الكحول. رقم 8 الامراض مثل الالتهابات في المجرى التنفسي او اللحمية او انحراف بالانف او تضخم اللوزتين. طيب عرفنا اسباب الشخير، شنو الحلول؟ اول شيء نزل وزنك، لا تقول لي ولا اقول لك، اول شيء نزل وزنك وغالبا راح يروح منك الشخير مع نزول الوزن. رقم 2 النوم على الجنب بدلا عن الظهر. 3 رفع الراس اثناء النوم، لا تنام على شكل مسطح، حط مخدة ورفيعة. 4 لازم تتعالج من الامراض اللي تسبب الشخير مثل تضخم اللوزتين، الكحة، النشلة، السعال وغيرها. ما فاد كل هذا، هني تراجع طبيب يحل مشكلتك وبس. واضح.